بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعظكم أنكم إذا وكنتم ترابا وعظاما مخرجون أيات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن مبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق وجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين